تداول ناشطون على وسائل التواصل الاجتماعي فيديو لكلمة رئيس حزب القوات اللبنانية سامير جعجع في أثناء الاحتفال بفوز النائب المنتخب زياد حواط التي أشار فيها إلى أن جبيل تسمى بلاد الدابة وسنسعى لتغيير اسمها بعد فوز حواط وربما تصبح بلاد الطيارة استنكر النائب سيمو أبيراميا الكلام المسيئ الذي طال قضاء جبيل على لسان جعجع بحضور رئيس بلدية جبيل السابق والنائب المنتخب حديثا عن جبيل زياد حواط الذي كان يهز رأسه مبتسما لما تفوه به جعجع وأشار أبيراميا إلى أن جبيل صاحبة سبعة آلاف سنة حضارة وهي التي صدرت الحرف إلى العالم وأزاحت عنه سطار الجهل داعيا جعجع إلى تقديم الاعتذار إلى جبيل وأبنائها وتمنى كذلك على حواط أن يقوم برد فعل بحجم الإهانة التي تعرض لها هو أولا والجبيليون ثانيا